كل هدف الغنى بالحياة هو يكون الإنسان إذا شو كل هدف الغنى على طول بيعلموك بكل اساتذة ال vocalise وال chant من الهند للصين لامريكا للبنان للشرق لوين ما بدك، بعلموك على طول انه ما تغني من زلعيمك، لان الغنى على المدى البعيد من الزلعيم بيجرح، والجرح بيعمل نوع من nodule او polype او الى اخره. فمن بعد عنهم نحن. مشان هيك من exercice ات، اهم exercice ين قبل ال vocalise هن ال warm up، يعني تحمايه، ما هي بالانجليزي اسمه warm up. نحن لما بنكون بمحل sport، اللي بيعمل sport و physique و body building وهيك، قبل ما يحمل كثير بيحمل مثلا axe فاضي او بيحمل دمبل خفيفه، بيرجع بيتقل بالدمبل، لانه اذا بتعمل choc على ال muscle تبعولك بتمزق. ذات الشيء نحن اوتارنا الصوتية لما بدها، اذا دغري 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 شبقت عالي او دغري شبقت كثير واطي، في احتمال انك تجرح صوتك. مرة بتزبط، مرتين بتزبط، على المدى البعيد بتعمل بحه. البحه بتجي لعدة اسباب، او بتجي من تعصيب وصريخ وحدا يعني معصب فبينبح وبيروح صوته، او choc معينه، او بتجي من ال reflux، وال reflux بيجي من نوعية اكل معينة. الانسان لما ينام بيطلع ال acide على زلعيمه، مرة على مرة بيعملوا احمرار، والاحمرار بيعمل بحه، والبحه بتعمل توليل، والتوليل بتعمل مشاكل صوت الى اخره. هلا من لا مش لهالدرجة. واليوم نقيت لكم هيك شيء music بيختصر الدروس اللي كنت عم بعملها، خاصة لما حكينا عن ال deux voix او quatre voix. شباب، جبت لكم غنية فيها deux voix مشان ما تكون صعبة، وجبتها عربي كمان مشان الكل يكون مشترك بالعربي، وجبتها بتناسب اللي بيغنوا غربي، يعني ما فيها مشاكل. وهيك بنحكي شوية عن عرب وكيف بعمل عرب وهيدي الاشياء. وجبتها لملحن انا شخصيا كثير بحبه ومؤثر كثير فيه، اللي هو زكي نصيف. زكي نصيف انا مأثر فيه، وهي مساقبه ديو مع مطربه سابقه اسمها دنيا. هلا بتسمعوا الغنية كثير حلوة. دق ودق مشينا حبايب عالهدى، يا رب تهنينا عطول المدى. واطية لأنه هون بكورال بيقولها أو بنات يعني. عدروب الجناين دقة ودقة رحنا، نحنا والحناين بين الزهر سرحنا، وصار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، وعشفاف الورد تصبحنا بحبات الندى بين الزهر سرحنا. صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، وعشفاف الورد تصبحنا بحبات الندى. حب لا ما تغيروا، ما فيكم تغيروا لانه في deux voix. صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، قولوا معي، وعشفاف الورد تصبحنا. trois quatre. عشفاف الورد تصبحنا بحبات الندى. عدروب الجناين عن جديد. trois quatre. عدروب الجناين. شباب انتو رحنا نحنا والحناين بين الزهر سرحنا، صار الزمان يسألنا وين الغيب طولنا، عشفاف الورد تصبحنا حبات الندى. شو صار؟ بدكم تركزوا مع حالكم، بدكم تركزوا. عدروب يلا بس لحظة أنيس، لأنه بدي بعلمكم ال voix. لحظة. عدروب صبايا قولوا لي يا ثابت بقى تقدر انتقل للشباب. نسيم. 1 2 3 4. عدروب حطك معهم تتساعدني. قول. دقة ودقة رحنا. 3 4. نحنا والحناين بين الزهر سرحنا، صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، عشفاف الورد تصبح نو عشفاف الورد تصبحنا بحبات الندى، نحنا والحناين بين الزهر سرحنا، صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، وعشفاف الورد تصبحنا عشفاف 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 عدولي بس وعصار الزنبق ترواكا، صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، وعشفاف الورد تصبحنا حبات الندى. شو بدكم فيهم هن شو عم بيقولوا؟ okay؟ يلا انا وياك وياه، بس زبطوا لي انتم صار الزنبق، ما انتم بالثابته معكم صار الزنبق. 1 2 3 صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، وعشفاف الورد تصبحنا بحبات الندى. يلا نحنا والحناين بين الزهر سرحنا، صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، عشفاف الورد تصبحنا حبات الندى. برافو. شو هالصفر بيعمل relaxation، تحس اعصابك راقت. بتحب تجربها مع حدا؟ مع مين؟ الله يحفظك لي. ها؟ مع مين بتحب تقول؟ معك انا. يلا شو بدك تقول؟ اللي بغيت انت. طيب يلا، مع مين بتحب تقول؟ اللي بغيت، قول لي مع من وانا بقول. Please choose. مرحبا مرحبا. يلا. مين بعد ناقص هلا؟ انيس وين راح؟ ياكل سندوتش. يعني هو بالاجمال الاكل ممنوع بالصف، بس انا لانه عم بشتغل هارموني ولانه عم بشتغل مع فرد فرد ما عندي مشكلة انه كنتوا تاكلوا. بعدين انا بعترف انه انا كمان جوعان لانه الظهر، بس لا لا ما تلف عروس، لا والله وحياة الله معزوم على غدا. تفضل. يا انا وايهاب a cappella، يعني sans musique. سير علي. انا معاك، صوتي قوي كيوصل. يلا انا وقف ايهاب، مروان بس وقف دقيقة. يلا انا a cappella. 1 2 3 4. عدروب عدروب الجناين. قول بدك تقول انت ال deuxième؟ عدروب الجناين دقة ودقة رحنا، نحنا والحناين عدروب الجناين دقة ودقة رحنا، نحنا والحناين بين الزهر سرحنا، صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، عشفاف الورد تصبحنا، لا عشفاف الورد تصبحنا حبات الندى. خلص الآن بترجع للحن اللي هداك. 1 2 3 4. عدروب الجناين دقة ودقة رحنا، نحنا والحناين بين الزهر سرحنا، صار الزنبق يسألنا وين الغيب طولنا، وعشفاف الورد تصبحنا حبات الندى. دقة دقة ودقة مشينا حبايب. اسمع اسمع اسمع. لا شو بدي اقصك واخده على البيت؟ اكيد لا، بس انه هيك كنا هيك من يا رب. حلو. wow كله هيك. لطفي بوشناق هذا cadeau جاك؟ وري له وري له استاذ لطفي بوشناق. مش لطفي، هو مش لطفي كتب، فنان تونسي يعني. حلو، بنوجه لهم تحية جميعا. قول له.